مساء الخير عليكم خواتاتي المشاهدات والمشاهدين. كي راكم دايرين راكم لاباس عليكم حباباتي. اللي دخلوا عندنا جدد مرحبا بهم، واللي راهم عارفين يتبعوا بينا نقول لكم ثاني مرحبا بكم. اليوم جبت لكم واحد الوصفه تاع قهوه تاع العشيه، كاطو خفيف شباب تاع الطبقات بالمربى. والصلاة والسلام على سيدنا محمد الانبياء اجمعين. نبداو في المقادير. كاين 4 حبه تاع البيض، كاين كيس خماره ونص، كاين كاس سكر، كاس زيت تندير غير بالزيت تجي شابه بزاف. نديرو البيض. بسم الله على بركه الله. البيض شويه اليوم غليظ، البيض عندنا كبير شويه تجي شابه بزاف على الحلوه. والكاوكاو هاوينه، شوف كي قليتو شباب وطحنتو. نديرو هنايا شويه تاع الملح باش هكا نحافظ الذوق. شوف الكاميرا مليح هكا. نديرو هنايا كاس تاع السكر، هذا ما فيهش المقادير بزاف. هي نديرو السكر هيا ونبداو نضربو. هاي تنقص لكم كي بغينا نضرب، تنقص لنا الاضاءه شويه معليش. نضربو هكا مليح. بعد نجيبو واحد الكاس تاع الزيت، نديرو غير بشويه هاونا كاس زيت بارده وهي برد. ودرتي كاش وصفه ولا بغيتوها قولوا لي وانا نديرها لكم. نديرو هنايا لافاني خواتاتي، ها هي شويه تاع لافاني باسكو شوف شكرا محبه. نديرها هنا في الصيار باش ما ديرناش داك التكربيل، ونعبر الفرينه. الكاس الاول ونديروه ونسيحوه هاوينا. نديرو خواتاتي هذه.
عندي بزاف هاد الوصفات السريعه تاع قهوه تاع العشيه، قهوه العصر. نبدا نشاركها مع خواتاتي. ها وينه من بعد نديرو هنايا كاس. درت 3 تاع الكيسان. نشوفو دروك شحال نزيدو. بسم الله. ما نيبسوهاش بزاف وما نخلوهاش ناشفه بزاف. بغيت نلبز بيدي بسكوي وحدي، مكاش لي يمد لي فارينه. خليطها وين كيشكلها شباب. ندير لكم هكا كيكه وصاي. خواتاتي نزيدو كاس الربع ونشوفو. انا عزيز عليا نسيح، نخاف كاش شعره ولا كاش شي. درت شوفوا 4 تاع الكيسان. نزيدو كاس، نزيدو كاس خامس ونشوف. غير شويه باسكو فاني تيبسوها ما تجيكمش شابه. هي ديري هذا دير بزاف عليها. خواتاتي شوفوا راهي طيح بكري كيما تاع بكري كيما كاع حلوه هكا تبدا طيح ولا خبز ولا يقول لك الضياف راهم جايين. ان شاء الله يجوا الضياف وياكلوها معنا ومرحبا بهم. اللي بغوا يجوا عندنا كاع مرحبا بهم، واللي بغى يجي يزور ام بشرى فاني مرحبا به. داري راهي مفتوحه ولا خواتاتي. درتنا 5 تاع الكيسان ونص هكا فرينه، وبعد نكملوها نشوفوها معكم بعد نرجع. من بعد ما هامينا ندهنو هذا البلاص، ندهنو هذا باسكو شويه ناشف. هذا ما فيش الزيت، ما يلصق في الصوالح، ما يجيش قطعتو شباب. ندهنوه فما يقدرش يلصق لنا. ونديرو والاخر كاع هكا مربع نحلوه بعد نرجع معكم. هكا بشويه نحلوها اختي ونساوسوها، نديروها مربع على حساب الخلط تاعنا. نحلها كاع معكم بعد نرجع. من بعد كي تكمليها تعاودي ثقبيها مليح بالفرشيطه. باش ما طلعتهمش. نديرو هنايا. انا درت تاع كيما تبغوا الكوفيتي اللي يعجبكم ديروه.
انا درت تاع المشماش، ما تكثروش بزاف باش ما يخرج لكمش. تجي شابه بزاف القهوه. تبعونا معنا الفيديو ان شاء الله تعجبكم الوصفه هذه. نعاودو نديرو ثاني اختها من الفوق. ديري نواه كوكو ولا ديري كاوكاو، انا فضلت كاوكاو. نديرو 3 تاع الطبقات، نديرو اختها عليها ومن بعد نرجعو معاها. هذه الخبزه الثالثه خواتاتي، بصح دهنوا هذا الكاغط خواتاتي، دهنوه باش طير لكم بالخف. من بعد كي طيب كاع تساووها. هذه الخبزه الثالثه نعاود ثاني نديرها دوك من بعد ما درناها هكا نديرو اختها. هاي خواتاتي غير بشويه معاهم، انا غير من الدراري راك عارفين عندي دراري خاف الهضره تجي خواتاتي نبدا مقلقه روحي. من بعد توخريها كيما هكا. هنا المهم قلت لكم دهنوا السنيوه تاعكم، هذا الكاغط دهنوه راح يديرلكم كارثه يسقلكم. خواتاتي من بعد ما درناها كيما هكا نعاودو ثاني نجيبو فرشيطه، معليش حواشي ولا نورمال، هادو ماهمش حاجه. من بعد ندير الكوفيتير ولا المربى كيفاش تقولولو، وندهنوها هكا ونعاود نديرو الطبقه الاخيره، وما ندهنوهاش الطبقه الاخيره ما ندهنوهاش. من بعد كاع كي نقصوهم هادو، من بعد نديرو ثاني كاوكاو. الطبقه الاخيره نخروها مليح غير ما تنفخ لكم. الطبقه الاخيره حتى طيب ونديرو لها كيما هكا. هاي منها نعاودو نديرو الطبقه الاخيره ونعاودو نديرو عليها. شوفوا العجينه التاليه درت فيها شويه تاع كوكاو هكا، وراني نحل فيها ثاني ونديرها فوق العجين. من بعد خواتاتي درت هذه الطبقه الثالثه، نقبضو نبيكوها مليح مليح خي ما تنفخنا. الا عندكم كوردون ديروها به، انا ما تواجدش عندي، درت غير شوف العجينه ندير كوردون خواتاتي باش العجينه ما تنفخناش. ثقبوها كاع من بعد نديروها في الفرن، من بعد نتلاقاو معكم في الصحن التقديم. خواتاتي من بعد ما هذه من بعد خواتاتي ما هذا هو الحلوى الكاطو تاعنا طاب. نديرو الشكل النهائي الديكور، نديرو هنايا الاخر هاي كوفيتير. نخلوه يبرد، نديكورو نخلوه يبرد ومن بعد نقطعوه شويه زعما حامي، ما يقبض عليه داك الكوفيتي داك المربى. وي يجي شباب واحد يشرب بيه القهوه. هنا
نهديه كاع المتتبعين تاوعي. اخت مريم مسعيده نقول لك اختي كاش نهار راني نقدم لك الطمينه راني وعدتك بها غير وقعد برك اختي كاش نهار راني وعدتك يامس في اللايف وكاش نهار خواتاتي ندير معكم اللايف ان شاء الله. غير الظروف تاع البرد وتاع الخرجات وتاع نديرو هذاك الكوكاو. شوفوا كيما تبغي نوات كوكو تبغي الكوكاو. انا نبغي نوات كوكو بصح ولادي يبغوا الكاوكاو. الديكور تاعها ساهل تشربي بها قهوه عشيه ولا يجوا ضيافك باخف تقدميها لهم تخدميها وتقدميها وتجي شابه وتجي مديكوريه. هذه هي تجي مقاده. خلات تنشف شويه خواتاتي ومن بعد نتلاقاو معكم خواتاتي. هذه هي الحلوه تاعنا وجدت. قطعتها هنايا مربعات وهنا قطعتها مقروضات وان شاء الله تعجبكم وديروها تنجحوا فيها خواتاتي. شوف كيفاش خرجت دايره هاوينه فاني. هذه قطعتها لكم مقروضات وكيما التزيين نتوما على حساب الرغبه تاعكم كل واحد على حساب باش يزينها. شوف كي جات طبقات بالكوفيتير والكوكاو جات شابه بزاف جات عاليه لشرب القهوه العشيه وتقطع كميه كبيره خواتاتي. هذه هي الكميه اللي قطعتها لي ومازالت في البلا مازالت كاينه في البلا. هاي وينه وما تنساوناش بالابوني ولي جيم وكومونتير. وان شاء الله خواتاتي هذا الفيديو سيكون في احسن الاحوال وما تنساوناش بلي كومونتير وبلي جيم وباي باي عليكم حتى الفيديو ان شاء الله الجاي. جات شابه بزاف خواتاتي. ما تنساوناش بلي كومونتير تاعكم الزينه بلي جيم. هاي وينه والتزيين على حساب ما نتوما متزينوها تبغوا بالفاني بالكوكاو بنوات كوكو تبغوا. ها شوفوا خواتاتي الطبقات جات شابه طايبه. هاي وينه وباي باي عليكم حتى الفيديو ان شاء الله الجاي. السلام عليكم.